15 عام و20 عام ولاو اول قطاع مصدر ومشغل ديال البلاد. هذا النموذج ممكن دار على صعيد بلد، هذا البلد اللي كنا كنقولوا عليه ما عنده بنية تحتية، ما عنده كفاءات، ما عنده ولوجية. هادشي كنا كنقولوا عليه هذه 20 عام، 25 عام، وهذه 5 سنين كنا مازال كنقولوا عليه ما عنده كفاءات. وملي كنشوفوا التصنيف الدولي ديال التمدرس الى اخره والنتائج المدرسيه، حنا في المراتب الاخيره. وفي نفس الوقت اليوم برهنا مليون كفاءة اللي كتشتغل في الصناعة أن عندنا أحسن مردودية في عدد ديال القطاعات في العالم، أحسن مردودية في عدد ديال القطاعات، ومنها قطاعات صعبة في العالم. هاد الكفاءات النيت اللي ما كيفهموا والو، ما قاريينش في ال PIMS وفي ال PIRSA، هما الاخرين اللي كتجيبهم وكتقارن النجاعه ديالهم في المصانع وفي مكاتب ديال الهندسه، كتلقاهم هما الاولين في العالم. سبحان الله العظيم.